فبالفعل فيعني كانت صعيبة شيئا ما، خصوصا في بداية المقابله. فالفريق تكتنا شوية في الدفاع، ولكن في الشوط الثاني تحررنا من شوية الضغط، وكان هناك شوية الضغط ديال الجمهور اللي اثر علينا شويه، ولكن من بعد تحررنا الحمد لله واستطعنا اننا نفوزوا نتيجة واداء. حتى في لقاء الذهاب كانت مقابله صعيبه، الفريق الليبيري غير الفرق الافريقية اللي كنا كنواجهوها، فريق كيخلق لك مشاكل لانه ما كيشتتش الكرات، كيعرف يلعب الكره في الارض. سجلنا هدف الاول في الشوط الاول، تسجل علينا هدف، طبقنا التعليمات ديال المدرب. الفريق الليبيري في الشوط الثاني في المخزون البدني ديالو نقص شويه، سجلنا ثلاث اهداف، فزنا في هذه المقابلة. حاليا بقى لنا كاس الاتحاد الافريقي، غادي نحاولوا اننا نركزوا فيه ان شاء الله باش نلعبوا المقابلة النهائية ان شاء الله.